لوين بدك توصلي؟ بتقبلي تتزوجيني؟ ليكون مفكرة بدك تعيشي حياة الأغنياء؟ سدهارت، ممكن تطلعوا بقى؟ لأيمتى بدنا نتحمل هاي الإهانات؟ هن ما عندهم جنس المشاعر. بس ما يكون ورا كل هالموضوع هو دوركا. يا ترى ممكن تعمل هيك؟ لا تحاولي توقفي المي بنوب لأنه رح تضلها ماشية. بالأخير أنا يلي رح صير زوج بنتك. الصهر من الأحد إلى الخميس 7 مساء بتوقيت السعودية على زي ألوان.